أنس الشايب ومحمود ماهر ودراما جديدة، تعالوا خبركن عنها بهذا الفيديو. يلي ما بيعرف إنه أنس الشايب ومحمود ماهر المشكلة الوحيدة يلي بيناتهم هي بيسان. بيسان هي خطيبة محمود ماهر السابقة، انفصلوا عن بعض من فترة. أنس الشايب كان يصور هو وبيسان من زمان مع بعض فيديوهات، وكمان اختلفوا وافترقوا عن بعض. بيسان حاليا لا مع محمود ولا مع أنس، وعم تحقق نجاحات باهرة ونجاحات كتير حلوة. اللي صار امبارح إنه أسامة مروة عمل عزيمة لمشاهير دبي عنده بالبيت، من ضمن هدول المشاهير أنس الشايب ومحمود ماهر، والموضوع مرق عادي وكل المشاهير شكروا أسامة على العزيمة. اللي صار إنه أنس الشايب نزل صورة المشاهير ومغطى فيها وجه محمود، وهون التعليقات صارت تحكي إنه أنس الشايب ما بيصير يتصرف هذا التصرف مع محمود. كان رد محمود كتير حلو ومهذب، ورد إنه الإنسان المحترم ملفت. تعليقات ما وقفت هون، وكلهم صاروا يحكوا إنه أنس الشايب ما قدر يتخطى، وبكل فيديو وبكل مرحلة بيحكي فيها لازم يثبت إنه هو ما تخطى. انتو شو رأيكم بتصرف أنس الشايب؟ وشو رأيكم برد محمود؟ ولو انحطيتوا بمحل محمود ماهر شو كنتوا رديتوا؟ اكتبولي بالتعليقات وتابعوني.